سير تنعس. دير وجهك، دير وجهك. دابا لبس واحد التيشيرت السير. انت مهتم بهاد السيده؟ اه، مرحبا السي الفقيه. يلا بالي. دقيقة برك. طلعش لي. فين هو هادشي يا سي فقيه؟ تبتي وحصني شويه. هي كلمتك الاولى. دير الكاميرا سيدي. انا السي الفقيه آه. يلا بالي. انا تنبان. اسميتك؟ يوسف، يوسف. يوسف ولا يونس؟ يوسف، يوسف، هاي مكشوف. شحال في عمرك؟ 28. قول لي شوف فيا هنا، ما تشوفش فيها هي، شوف فيا انا، شوف فيا انا. نشوف فوق السي الفقيه. واخا، قول لي انت اش كدير في حياتك؟ كنخدم ميكانيك ديال الطوموبيلات. انت فين تتشوف دابا؟ وفك فك. واخا، كدير ميكانيك ديال الطوموبيلات. اه. مزيان، الله يسهل عليك. فين ساكن؟ ساكن في مدريد. اسبانيا. اسبانيا واه. كاينين الوريقات، كاين كلشي ياك؟ اه، كاين كلشي الحمد لله. هاكا. نتايا فايت فيك الزواج؟ Non، célibataire. Célibataire. واخا، قول لي الله يرضي عليك، كتكمي، كتشرب، كتمشي تسهر في الليل في البيران؟ لا والو، zéro بليا السي الفقيه، الخدمة، الدار يا اسطى. الصلاة محافظ عليها، كتصلي؟ ضروري، الحمد لله السي الفقيه، الصلاة واجب علينا. يلا، هادي فين مشات؟ الشريفيه. عندك connexion ثقيلة. ها هي، الو. اه سي الفقيه، مشى ليا ال réseau. هذيك شنو واش كتسمعينا؟ تنسمعك، تنسمعك السي الفقيه. يلا. قول لي هضري مع شنو قلتي السيد، هضري ليا. مع السيد، هضر معاه كيما تشوفش فيها. السلام عليكم. هضر معاها وما تشوفش فيها. كي داير اخويا؟ لاباس عليك؟ انا نهضر معها هي وغنشوفك تافق. صافي، يلا شوف يا انا. صافي. لاباس، كلشي مزيان؟ لاباس الحمد لله، بخير. بخير الله يحفظك. شنو هما المواصفات؟ قولي الشروط ديال اش قلتي؟ قلت لك شنو هما سمعتك. المواصفات ديالك في المرأة؟ اختي، اهم حاجة هو المعقول، فهمتي؟ اهم حاجة. داكشي اللي كاين. يعني داكشي كان اللي معقول اختي، الا كانت واحد الانسانة معقولة راه كيكون كلشي فاهم مزيان، فهمتي ولا لا؟ يعني تنتي راك الحمد لله باينة انسانه بنت الناس، ظريفه، مديره الزيف ديالك، يعني البنات الناس باينين اختي، فهمتي ولا لا؟ انت يا اختي كان عندك شي شرط، كان عندك شي شروط، كان عندك شي حاجة بغيتي تسولي عليها، مرحبا، ماشي مشكل. الصراحة والله ما عنديش شروط بزاف. شي مشكل اختي. ما اي. فهمتي، ما كنتشرطش. بصراحة شحال عندك من العام؟ 24 ياك؟ 22. 22، اه ماشي مشكل. شنو مدينة كتسكني في المغرب؟ لا. لا، مرحبا. قول لي. مرحبا. انت شنو هما الشروط اللي عندك؟ الشروط ديالك في المراة، يعني النهار الاول كيموت المش، راه المشكل ديال الطلاق هو ما تيكونش الوضوح من الاول. شنو هو الشروط ديالك من النهار الاول؟ يعني الشروط السي الفقيه راك عارف، هو الانسان تحترم راسها، فهمتي؟ تحترم هذاك الانسان اللي غيكون عندها في حياتها، فهمتي؟ يعني تكون، فهمتي، تكون كتسمع الهضره، فهمتي؟ يعني ماشي انت تقول لا اليمني وتقول لك الله يستر، فهمتي ولا لا؟ ايه، من غير هادشي مرتك كتبغى تخدم ولا تجلس في الدار؟ لا، طبيعة الحال تجلس في الدار السي الفقيه، ما تخدمش. هاك انت دايرة الزيف ولا عادي دايرة دابا؟ لا، دايرة الزيف انا السي الفقيه. حيت انا ما تنشوفكش واش دايرة ولا ما دايراش. لا، دايرة السي الفقيه، وصافي زقي معايا. لا، انت دابا دايرة. دايرة وتنديرو ديما في حياتي اليومية. صافي، هادشي اللي بغيت نعرف. واخا، وبالنسبة للشروط ديالكم هما هادو اخويا؟ اه، هما هادو السي الفقيه، هو المعقول السي الفقيه هو اهم حاجة. وشحال ناوي تبقى تهضر معاها باش تعرف عليها، باش تمشي تخطب عند والديها؟ شحال ديال الله المدة على تقريبا؟ ما ان شاء الله على ما هوت المغرب في هذا الاخر ديال ولكن الوسط الفقيه تقريبا. اسمعني، انا بغيت ها. ولكن انا باغا نخدم. علاش باغي تخدمي؟ دابا انت مثلا وافقي اللي عندي كان واحد والديا، عندي شحال من حاجة. واش نتوما كتجيو تزوجوا ولا كتجيبوا والديكم؟ ولا الفقيه ماشي على والديا، انا والديا كبار في l'âge، خاصني فهمتي. ما عندك خوتك، ما عندك خواتاتك، ما والو؟ لا ما عنديش والله، ما عندي، قضية صعيبة عندي. كاين راسك عند والديك. واخا والديك شحال انا اللي خاصهم؟ كاينه الساعة. والديك انت دابا انت اللي كتعطيهم، اللي كنتي جالسة دابا. ولكن السي الفقيه يلاه ريح دابا شي شهر دابا تقريبا، باقي ما جابش يلاه خدمة. ايوا هاد الشهر اللي مريحه فيه باش كتاكلوا؟ عندي الوالدة كبيرة كتخدم. اش كدير؟ كتخدم في داكشي ديال اش كيقولوا لهم ال gazon، داكشي في شاله، هي كتخدم في الرباط. هاكاك تبارك الله على الرضا، انت هي امك خدامه وانت جالسة ناشره في خاطرك تما في الدار. والله ما لقيتش الفقيه الخدمة قسما بالله. وهي مالها لقات خدمة؟ والفقيه وراه هي دخلت بوراق، انا والله ما لقيت شي خدمة مزيانه ودايره الحديد في رجلي، دغيا كنعيا. واخا قولي لي مثلا الى ما شحال تقريبا كتعطيهم في الشهر تقريبا شحال؟ تقريبا واحد 54. 54 اش؟ 54 الف ريال راه والو في المغرب، ما حيلت الكرا، ما حيلت المصروف، ما حيلت الدوايات، راك عارف. اشنو قادر تعطيها لا؟ والسي الفقيه نعطيو داك الشيء اللي قسم الله، فهمتي؟ لا 54 الف ريال قادر تعطيها لا، توكل على الله. ما قادرش تعطيها ليها. السي الفقيه دارنا انا دارهم هي الكرا هنايا السي الفقيه، كتكون القضية شوية قاصحة، فهمتي؟ ايوا انت وانت بغيتي المراة تجلس في الدار، تلقى المقاميره طيبة وتلقى البيصاره وتلقى الخبز المعجون وتلقى البطبوط وتلقى المسمن مورق في العشية وتلقى البرار الذاتية مشحرين، راه normal. هي بغات تخدم تعاون والديها ما خليتيهاش. دابا الفقيه انا هي مازال ما والو، ولكن الفقيه هي والدها، هي والدي انا، الكرا ديال هنايا. ايوا خلي الزمر تخدم. ياك الفقيه. زعما كنقول زعما خليها تخدم باش تعاون راسها. اي قالت لك دايرة الحديد في رجلها، ما كتقدش تخدم وهي باغا تخدم، ما باغاتش تجي حوايج. على الحديد غتبقى انت الحديد غيبقى ديما في رجليك. لا غنحيدو السي الفقيه في شهر 9. ايوا صافي مولانا نسعاو رضاك وعلى بابك واقفين. وماشي مشكل، اي حاجة نتفاهموا عليها السي الفقيه، فهمتي؟ راه اي حاجة عندها الحل. يعني انت متفاهم تقدر تخليها تخدم، تقدر تخليها تخدم. تخدم السي الفقيه كان شي خدمة مزيانه، شي خدمة شريفه، فهمتي؟ بحالاش تخدمه شريفه؟ ومشي خديمه ليا مع راك عارف السي الفقيه هاد الوقت كيفاش ولات ايوا انت متى غتمشي مثلا مرتك كتعيش معاك في اسبانيا ياك؟ يا ضروري. ايوا في اسبانيا انت شنو قارية؟ اش غتخدمي؟ شنو قارية؟ قارية l'informatique السي الفقيه. ها يعني غتخدمي في شي حاجة ديال l'informatique بحالاش؟ اش من خدمة كاينين في l'informatique؟ les réseaux شي حاجة بحال هكا. تخدمي في ال réseau؟ عطا الله، عطا الله فاش تخدم. السي الفقيه خاص شوية الوقت اللي بغات تخدم هنا، فهمتي؟ خاصها تقرا اللغات، خاصها تقرا شحال من حاجة، فهمتي؟ مشى غتجي بحالو ساهل. دوز عاوتاني دوز ال cours ديال هنايا تقرا، فهمتي؟ بحال ماشي مشكل القراية، ماشي عيب، ماشي مشكل. شحال فيك الطول اخويا؟ انا فيا مترو 78. ما قدي ما جاتش، بغيت شي واحد طويل. ولاش كتشرط السي الفقيه؟ لا ما تشرطش، هادشي قلتو للفقيه في الاول، ياك السي الفقيه؟ قالتها في الاول، قالتها. والله السي الفقيه ما كذبت. الا كنتي كتصنت راه قالتها، قالت انا بغيت مترو 90 الفوق. ماشي مشكل عادي السي الفقيه، الله يسهل عليها والله يجيب هذاك الشيء اللي كتمنى، ما نفرضوش عليها حاجة ما باغاش، فهمتي؟ ربي يخليك، الله يحفظك. الله يا رب، الله يكبر بك اخويا، الله يسهل عليك. الله يحفظك السي الفقيه، شكرا. تحياتي اخويا، مرحبا. يا خويا. مرحبا. فرصة واحدة اخرى.